السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناة شهوات اقتصادية مع حنان. فيديو جديد ووصفة جديدة على القناة، نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. اليوم غادي نقترح لكم خضر مشوية في الفرن مشرملة، كتجي خطيرة جدا، مزيونة بنينة من اروع ما يكون. يمكن لك تحتفظي بها في الثلاجة لمدة طويلة، حتى لسيمانة في الثلاجة ما كيوقع لها والو، فوقاش ما بغيتيها كتجبديها. كنرافقوها مع المشويات، مع اللحوم، مع الاسماك، يعني مع اي حاجة عندنا. هذا ما كان، فكنتمنى تبقاو معي لاخر الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله بحول الله. وعندي هنا كميه ديال الخضر كيف ما كتلاحظوا. عندي حبه ديال الباذنجان كبيره، عندي 2 حبات ديال الفلفل الاخضر، واحد 3 ولا 4 ديال الحبات ديال القرع الاخضر كذلك. يمكن لكم كذلك ديروا حتى الفلفله حمراء والفلفله الصفراء، يعني الفلفل الالوان كيجيو روعه روعه صراحه في الشكل. من المذاق تيبقى هو ما غاديش يتبدل، ولكن اللون كيعطي واحد النظره زوينه وكيفتح الشهيه صراحه. ولكن كيف ما كتعرفوا دابا مع غلاء الاسعار مصممين دابا نجيبوا الفلفله الخضراء يا ربي. ما علينا، نكمل الوصفه ديالنا. كيف ما لاحظتوا غادي نجيبوا الخضر ديالنا، نقطعهم على هذا الشكل هكذا بالطول. كيف ما لاحظتوا معايا نقطع القرعه ديالي حتى نساليها، وغندوز الفلفله كذلك نقطعها بنفس الشكل. المهم اننا نقطعوا الخضر ديالنا كامله بنفس القياس هكا ديال الطول باش يجيونا يعني موالمين. كيف ما شفتوا هنا انا ساليت القرعه ديالي، غادي كنقطع الفلفله، ومن بعد غادي ندوز للدنجال وغادي نصامو حتى نسالي الخضره ديالي كامله. صافي، من بعد ما قطعت الخضره ديالي كامله كنصفيها هكذا في الطاوله ديال الفران اللي فرشت لها ورق الطبخ، دهنتها بالزيت من التحت، وغادي نرش عليهم هكذا مليحه باش يجيو بنان، ونرش عليهم كذلك شويه ديال زيت الزيتون. صافي غادي ندخلهم للفران، نشعلهم من الفوق من التحت على 180 درجه، نخليهم حتى يطيبوا تشواو على خاطرهم، وعاد نرجع معكم ان شاء الله. صافي الخضره ديالنا درناها في الفران طيب، غادي نوجدوا لها الشريميله ديالها. عندي هنا واحد الحبه ديال البصله صغيره اللي مقطعها هكذا رقيقه، واحد 2 معالق ديال المعدنوس، ومقطعين كذلك رقاق. غادي نزيد عليهم معلقه ديال الكمون، معلقه هكذا صغيره. غادي نزيد الملحه درتي شويه ما نكثرش لان الخضره درنا الملحه ودخلناها للفران. وغادي نزيد عندي هنا الماء ديال الحامض. غادي نزيد كذلك واحد المعلقه صغيره هكا ديال السوداني اللي كيبغي الحار. يمكن لكم تعوضوها بالهريسه عفوا. وغادي نزيد شويه ديال الزيت على حسب الخضر، كميه الخضر اللي درتو. ندير هنا واحد 3 ديال المعالق، غادي نشوف واش يكفيني. وعندي هنا الحامض مصير، غادي ناخذ شويه ديال الماء ديالو. ما عنديش الحامض يعني فري، حامض طري، فغندير واحد 2 معالق هكا ديال الحامض. الا عندكم الحامض طري ديروها يكون احسن. نخلط هاد الشريميله هادي ديالي. غادي نزيد واحد شويه ديال الزعتر هكا طري، نحكو حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين لهاد
الخضر، وغادي نزيد واحد الضريس ديال الثومه نحكو. نطلبكم تعوضوه بواحد المعلقه صغيره ديال بودره الثوم. انا تقادت لي بودره الثوم، غادي ندير هكا هاد الثومه طريه. وهي صراحه هاد الثومه طريه عندها منافع احسن يعني بودره الثوم هكاك يابس. غادي نزيد هذيك الزويته اللي بقات هنا، واحد المعلقه كبيره بقات، ما نديرهاش نخليها، فغادي نديرها حتى هي. بنت لي لا غادي تجي هي هذيك كنظن. صافي وها هي الشرميله ديالنا واجده. غادي نجيب الخضر. الخضيره ديالنا هي بعد ما خرجت من الفران طابت تشوات ولات طايبه. القريعه كلشي طاب، الفليفله كلشي طايب كلشي. صافي غادي نزيدهم على الشرميله، هما سخيخنين باش تشربوا هذيك العطريه. مزيان صراحه. صافي من بعد ما درناهم غادي نخلطهم مع هذيك الشرميله اللي وجدنا. انا صراحه كنت كنت ديك الفليفله حمراء وصفراء كتعطي واحد المنظر زوين ديال الالوان، كيفتح الشهيه صراحه. ولكن حتى هكذا تجي مزيونه ماشي اشكال. عرفتوا البنات راه كتجي فيهم واحد البنه خطيره صراحه. وتيصبروا في الثلاجه يبقاوك حتى السيمانه. دير كاف شي علبه ديال الزاج طي وكتخليها في الثلاجه حتى السيمانه، كيبقاو محدا كتبقى وهي كتزيد تشرب العطريه وكتبنان. صافي تلبسات مزيان بهذيك الشرميله كاع الخضر، جات فيها واحد البنه. يا سلام يا سلام يا سلام، ما نعاودش لكم. انا صراحه الله كنموت على الخضر هكايا، كيعجبني هكا شي حاجه سميتها خضر. نفضلها هي على اللحوم صراحه. وصافي اخواني اخواتي، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال الخضر مشويه في الفران مشرمله. كتجي زوينه بزاف، بنينه خطيره صراحه في المذاق. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. وهكا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم نال استحسانكم، وكنت خفيفه ظريفه عليكم. وما تبخلوش على اختكم حنان بلايك واشتراك وبارطاج مع الاهل والاصدقاء. شكرا بزاف، الى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.